سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة، وان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم يلقاكم فرحانات ومطمئنات ويلقاكم في احسن حاله ممكن تكونوا فيها. جيتكم فيديو جديد، الفيديو تاع نهار اليوم فيديو المشتريات. على بالي باللي الفيديو تاع المشتريات هو معشوق النساء الجزائريات كامل، يطلع لنا هرمون السعادة كي نشوفوا الفيديو تاع المشتريات. وانا وحده منكم، نهار اللي قرب شهر رمضان نولي نروح من فيديو لفيديو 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 هكا باش ندي فكرة على الاسعار، على واش راه محطوط في السوق، على النساء الجزائريات واش راهم يشرو، الحاجة اللي راها tendance، وهكا ندي فكرة انايا. وكي ندي مبلغ نعرف واش نشري به، نكون اصلا كتبت واش خصني وشنو الحاجة nécessaire ونجيبها معايا. واليوم حبيت انا ثانيك نوريكم المشتريات تاعي باش هكا تدو فكرة على الاسعار وتعطوني رايكم فيهم، est-ce que شابين est-ce que لا لا. المهم يا البنات ما نطولش عليكم، جديدة في القناة حبيبتي ما تنسيش تشتركي في القناة، تفعلي زر الجرس وديري لي j'aime حبيبتي هكا باش تشجعيني. واذا قدرتي حنونه اعطي لي رايك في المشتريات تاع نهار اليوم. قبل ما نبداو الفيديو نصلوا كامل ونسلموا على رسولنا وحبيبنا وشفيعنا يوم القيامة عليه افضل الصلاة والسلام، ونقولوا بسم الله. واول حاجة شريتها يا بنات هي هذه، ما باليش واش اسمها، يعني كي les sels de table ولا يعني نحطوه فوق ال plat كي نديروا الوصفة ولا. شريتوها البنات انا باش كي ندير كاش وصفه ولا نصور فوقها، هكا تعطيني نظره وتبان هكا présentable. شوفوا يا البنات عطوا لي رايكم فيها. شريتها يا البنات ب85,000. شوفوا جاية كبيرة، جاية واحد 40 سنتيم على 40 سنتيم، كبيرة. شوفوا كيفاش. كنت حابة نشري واحدة مدورة وواحدة carrée، mais لقيت غير هذه ال carrée كيما قلت لكم تسوى 85,000. كنت شريت ثاني كي البنات هذه ال carafe. شوفوا لي شحال شابه، شوفوا بالغطاء تاعها تاع البامبو، شوفوا كيفاش دايرة، شوفوا كيفاش تتحل. شوفوا وشريت لها الكيسان تاعها، كنت شريتها كامل ب230,000، خلصتها ب230,000. صراحة ان هذه ما شريتهاش انايا، كنت عطيت لاختي شراتها لي، خلصتها ب230,000. وهاي ليكم يا البنات كيفاش دايرة، جاية بالبامبو من الفوق، وهذو الكيسان تاعها جايين كي شغل transparent كيما هي، ومن الفوق جايين بال doré. mais على بالي مع الاستعمال اليومي في شهر رمضان هذا ال doré تاعهم راه رايح يروح، mais ان شاء الله كي نروح للي يبيعوا مستلزمات الخياطة نشري هذاك اللون ال doré ونعاودهم هكا باش يحافظوا لي على لون ال doré تاعهم، parce que جايهم بزاف شباب. شوفوا لي est-ce que شابين ولا لا لا. صراحة انا عجبوني بالبزاف، وانتم اعطوا لي رايكم. شريت ثاني يا البنات هذا البلاطو اللي يدخل في ال four، وثاني تقدروا يعني من الفوق تحطوه فوق الطابله تاعكم. شوفوا الشكل تاعو بزاف شباب، وجايك شغل متوسط. شوفوا يدي، قيس يدي، قيس الكف تاع يدي. هكا في رمضان كما تعرفوا كتعود عائلة صغيرة، بالنسبة لي انا هذا يكفي ويوفي مع الشوربة مع البوراك. deuxième plat ولا كراطه كي نديرها، كي ندير كراطه نديرو فيها، واذا حبيت deuxième plat مثلا حاجة غامقه ولا ثاني كنحطو فيها ونحطو فوق الطابله، ما يديليش كامل البلاصة. شوفوا يا البنات الشكل تاعو، شوفوا وشوفوا من تحت. هذا يا البنات يدخل ال four. شوفوا كنت شريت ثاني كي البنات هذا ال service à table، جايين فيه 6 les assiettes كبار تاع سلاطه، ولا تحبوا ديروا فيهم deuxième plat. 6 جايين هكا صغار. 6 تاع الجواز ولا deuxième plat و6 غرفيات. كنت شريته يا البنات ب550,000. اكيد قبل ما نشري كنت درت على شحال من موديل، وكل موديل نلقاه يعني اغلى من الثاني. تحبوا تشرو كاينين من 2,200,000 حتى 450 les services à table. mais انا شريت على حساب دراهمي اكيد، وكل وحده على حساب دراهمها. بالنسبة ليا هذا ال service جاني على خاطري. و même les bols عندي 4 زيادة، كنت شاريه العام اللي فات 6، تكسروا لي زوج وبقاو لي 4، تسمى عندي les bols تاع الشوربة من هذا النوع عندي 10. و même الشكل تاعو بزاف شباب، جاي كي شغل هكا كالورده، جاي كي شغل مشرشف. عجبني يا البنات، وعطوا لي رايكم نتوما est-ce que عجبكم ولا لا. لا شوفوا شريته يا البنات تانيك في ال blanc، parce que ال blanc الموضة تاعو ما تبدلش. لقيت تانيك واحد ب850، mais فيه بزاف ال doré ومغنجق. على بالي مع الوقت رايحة تروح la mode هذه تاع ال doré. حبيت حاجة في ال simple، وكي نحب خاطر اخرى نبدل ولا نشري كاش les assiettes بركي نبدل غير هذا l'assiette اللي في الوسط، نبدل له اللون يعود يبان شكل جديد ونوع جديد ويعطيني واحد la charme في الطابله تاعي. المهم يا البنات شوفوا جاني بزاف بزاف شباب وعجبني انايا. شريت ثانيك هذا ال panier de pain، شوفوا شريته ب60,000. عندي مده ملي شريته وكنت مخبياته، mais دوكي راهم يديروا غير 50,000. تحبوا في ال ovale، تحبوا في المدور، تحبوا هكا في المربع، كاين حتى في المستطيل، كل وحده وكيما حبيت. انا يا البنات حبيته هكا صغير وفي المربع هكا باش يجيني في الطابله تاعي، يجيني على قيس الطابله، parce que الطابله تاعي غير تاع 4 كراسة هكا باش تكفيني كي نحط فيها les plats الاخرين تجيني سوا سوا. شوفوا شريت ثانيك هذه ال série تاع الفناجل ولا تاع الفناجل تاع لاتاي. شوفوا يا البنات هذه ال série فيها 6، دير 100,000. شوفوا الشكل تاعهم وراهم كاينين اشكال وانواع. انا عجبني هذا الشكل، وان شاء الله المرة الجاية نشيلهم les sous-tasses تاعهم في البامبو مع سنيوات تكون هكا في ال doré وال argenté. شوفوا شحال شابين وثقوا ليا ثقال يا البنات، الزجاج تاعهم صحيح. اذا تلاقيتوا بهذا الموديل ولا هذا النوع تاع الفناجل هذا ولا الكيسان تاع لاتاي غير اشروهم وما تخافوش. شوفوا الشدة تاعهم كيفاش شابه و cute، وال doré تاعهم كي شغل ماشي جاي على برونز ولا جاي شغل باهت، خادمينهم خدمة متقونه. شوفوا كيفاش شابين. انا صراحة عجبوني بالبزاف، غير شفتهم حبيت نشريهم. قلت لكم 6 راهم يديروا 100,000. شريت ثانيك هادو deux plats تاع deuxième plat، ولا نحب ندير فيهم ميني بيتزا ولا les quiches مثلا هكا فوق الطابله ولا اي حاجة. شريت زوج، وما تتخيلوش يا البنات هادو les plats. شوفوا كيدش دايرين، شوفوا يدي جايين كبار يا البنات، يعمروا العين. وتحطوهم مثلا في الطابله رايحين يدو كمية كبيرة تاع les mini pizzas ولا les quiches كيما قلت لكم، ولا مملحات ولا اي حاجة، ولا deuxième plat ولا les roulés ولا مثلا طاجين الجبن. راح يكون كافي plat واحد كافي. مثلا تكون عندكم عرضه واحد للنساء وواحد للرجال. شوفوا كيفاش جايين كبار، وما تامنوش يا البنات البخيت اللي لقيتهم به. حبيت نجيب زوج منهم، لقيت الواحد يدير 30,000. هذا complet الواحد ب30,000. عجبني بزاف وما حبيتش نخليهم اصلا، لقيتهم هما الاخرين الزوج الاخرين حبيت نجيبهم وما خليهمش في قلبي. وكما كان الحال نهار اللي جبتهم ودرت فيهم les quiches farcies عجبوه الزوج وقال لي ما راهمش في ندامه. شوفوا يا البنات اشحال شابين. شريت ثاني يا البنات هادو les verrines تاع ال flan ولا تاع كاش تحليات ولا صراحة انا راه عندي مده من اللي شريتهم. شريت هذا الموديل العام اللي فات، mais كي جاتني ماما عجبوها مديتهم لها، والسنة كنت حوست عليهم. وبالسيف باش لقيتهم يا البنات. الزجاج تاعهم جاي صحيح، وفيه هذه الكريستاله اللي جاية لهنا زايدة فيه النص. ثانيك ماشي جايين كبار بزاف هكا، كما تعرفوا حنا في رمضان نشبعوا كي نفطروا نكونوا صايمين نهار complet، ومن بعد تيك في الليل السهرة نديروا flan كما قلت لكم ولا كاش تحلية، كشغل ثم نشبعوا. تما لازم لنا حاجة ما تكونش غامقه بزاف، غير شوية شوية هكا باش نديروا السهرة تاعنا. شوفوا، وسمحوا لي البنات بزاف بزاف على الصوت تاعي، راني كنت مريضه من la grippe، وعلى بالي بلي راكم كامل بها، راه واحد الفيروس الله يسترنا، عاد الدواء ما يفيدش فينا. يبا قلت لكم سمحوا لي راه صوتي شوية مبحاح. شوفوا اعطوا لي رايكم يا البنات، est-ce que عندي le goût ولا شوية شوية. شريت ثاني يا البنات هذو الفناجل ولا ما علاباليش واش تسموهم، حنا نسموهم الفناجل. المهم جايين ب les sous-tasses تاعهم، جايين بالسيراميك. ننصح كل وحده تلقى هذا الموديل تاع السيراميك تاع القهوة تشري منه، ماهوش غالي، شريتهم ب85,000. بالنسبة للبنات نسيت لكم هادو les verrines شحال يديروا، شريتهم ب65,000 برك، هادو 6 ب65,000. وبالنسبة لهادو الفنجال هادو الفناجل ب les sous-tasses تاعهم شريتهم ثانيك ب60,000. شوفوا يا البنات بالنسبة لهادو كما قلت لكم تاع السيراميك اشروهم وعينيكم مغمضين. تعرفوا كيفاش طاح لي هذا الفنجال من فوق ال potager للتحت، والله ما صرالو حاجة. الحاجة تاع السيراميك دائما شابه ودائما هايلة، يعني solide. شوفوا عجبوني، وان شاء الله نلقى لهم الغرفيه تاعهم تاع الحليب هكا باش نجمل ال série تاعي. شوفوا شكلهم بزاف بزاف شباب. شريت ثاني كي البنات هذو les verrines ولا les ramequins ولا ما على باليش واش تسموهم، هذو شريتهم للمكسرات باش نديرهم في السهرة. يديروا 10,000 للوحدة اذا حبيتوا تشرو بالوحدة، واذا حبيتوا تشرو هكا 6 يديروا 60,000 بالحبه 10,000. و série هكا فيها 6 باطا فيها 6 دير 60,000 ولا يحسبها لكم ب55,000. شوفوا شكلهم بزاف بزاف شباب. قلت لكم تحطوا فيهم تحبوا مثلا زواتن ولا مكسرات ولا اي حاجة، اي استعمال، ولا تحبوا مثلا ديروهم لسهرات رومانسية، يجوا بزاف بزاف هايلين. كنت شريت لتحضيرات العيد ولا تحضيرات رمضان هذا الطابع تاع المقروط. صراحة ما كانش عندي حتى طابع في الدار تاع مقروط، يبا كان هذا في خاطري شريته. جايك شغل من الداخل غامق، شوفوا ما جايش plat، جايك شغل غامق وفيه هذو الاسنان باش الحبة تاع المقروط كي شغل تجي مخدومة كشغل بالنقاش. شوفوا كيفاش السعر تاعو كما قلت لكم شريته 17,000. دوك يا البنات المشتريات راها كامل خاصة بالمملحات وبالطوابع تاع الحلوى. شريت ثانيك هذا تاع المعجنات ولا تاع les soufflés. شوفوا كيفاش الشكل تاعو تاع cœur يدير 12,000، وكل وحده والمنطقة اللي يبيعوا فيها الاواني. انا نوريكم باش تدوا فكرة، وانتوما كل وحده والبلاصه اللي تسكن فيها. شريت ثاني كاين البنات هذو الطوابع، شوفوا هادو الطوابع شريتهم هادو complet ب18,000. شوفوا الشكل تاعهم، كانوا خاصيني هادو اللي يجوا مثقوبين باش يبان لي ال confiture، عندي غير المغلوقين. يبقى كي لقيتهم كامل مع بعضهم ب18,000 قلت لازم نديهم. وقبل ما نلقى هذا كنت شريت هادو زوج اللي يديروا 4,000 للوحدة. شريت هذه وشريت هذا تاع ال cœur اللي فيه السهم تاعو. ان شاء الله مع الوقت ندير لكم الوصفة تاع الصابلي وندير لكم الاشكال تاعهم كيفاش يخرجوا. شوفوا كيفاش شابين هاهم ليكم. شريت ثاني يا البنات الطوابع تاع عجينه السكر هكا باش نختم الورده تاوعي ونشفهم باش في العيد نديكوري الحلوة تاعي. شريت هادون les cure-dents بالفلامينغو، normalement يديروا 15,000. شوفوا جايين مخدومين بالحطب و même les cuillères d'eau تاعهم جايين طوال ومخدومين بالحطب، تحبوا تزينوا بهم المملحات ولا تاكلوا بهم les fruits تاعكم. شوفوا كيفاش دايرين. شريت هذا ال pinceau يا البنات normalement ب4000 ولا 5000 هكا، باش نخدم به الحلوى ولا نطلي به كش حاجة، ولا مثلا nacré ولا اي حاجة، المهم خاص بالحلوى. وشوفوا يا البنات كنت دايرة في بالي بلي راني نصور مزية غير في المقطع الاخر تاع ال série هذوك تاع les pinceaux اللي كنت شريتهم 13000، ولا انا كنت نوري لكم كامل في المشتريات تاوعي. ان شاء الله يكونوا عجبوكم، وان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم الطيبة. ما تنساوش حبيباتي تجمجموا لي، خليتكم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.